Cap FM، الكلمة ليك. أنا بختة، يصبح البخت والرضا، يصبح الحب والحنين والفاريات والحنينات. نمشيو نشوفوا زهرة شنو يحويلو. نبداو مع الحامل ونقولوا له خليك ظريف وخفيف واحمل الجميع ريش يا حامل راهو، ونهار عندك ونهار عند صاحبك صديقي. نمشيو للثور ونقولوا له تبديل السروج فيه راحة، نعرفك صاحبي خدام وتحب العمل، أما ميسالش حتى بدنك عنده عليك حق راهو، وعشيرك زادة أي تلهلي به شوية. نمشيو للجوزاء ونقولوا له ما تدللهمش برشا يا جوزاء، خاطر ماك تعرف ما يعجبها العجب ولا الصيام في رجب، فهمتني توا؟ اي كبس لي روحك وخفت يدك على المصروف واخدم خدمتك. ايش مدخلك يا سرطان؟ تشبيك راسك صحيح، استهلي في روحك عايش خويا، خاطر نسبك رقال وراهو الزين عمره ما يدوم، ما يقعد كان فعلك يا به يمشو. اوبا يا اسد، سمعت كلامي، ريت سيدي خويا كي تربح ما كذبتش بختك، قالت اللي يحب يعطيك بالظهر عاونه باش يدور، خاطر تربينا الخشم باللار كان طاح يتكسر، وفي الاخر الدنيا في الضيق توريك اللي يبيعك واللي يشريك. ما شاء الله عليك يا عذراء، عندك عشير دلول حاذقة ومكدية، كل مرة زعيمة تنحي من الكانون فحيمة ومن الطنجرة الحيمة، وحتى في الخدمة أمورك على العال، أما ما تحكيش ياسر، خلي كل شيء بستر ربي. يا ميزان الضوء ما يعاشر الذليلة والنية ما تعاشر الحيلة، وكهو وانتي وفهم وانتي ورايك. نمشيو للعقرب ونقولوا له ماني قلت لك يا عقرب ابعد على الشر وغني له يا صاحبي، راهم ما كذبوش ناس بكري قالوا حج وزمزم وجاي للبلاد يتحزم. نمشيو للقوس ونقولوا له الفاريات امورها مريقله، ميزان الحب والفلوس امورهم هايلة، اما ما عادش تسمع كلام حد سيدي خويا، عمل على روحك، خاطر ناس بكري قالوا لا تصحى فرطاس ولا تاخذ منه نصيحة، كان جا ربي يحبه ما يخلونوش راسه فضيحة. يا جدي اللي ما لقى الخير في ركانه يكون الخير في لسانه، افرح لي شوية زاده بعشيرك راك مقصر معاه، حسبتك غالطه يا دلو، قيس سيدي خويا قبل ما تغوص، انت حسبتها كرمه فيها الكرموس طلعت خربه وفيها الناموس، اما normal صديقي سير على الرجال، تحب نشرك في توكس؟ نكملوا مع الحوت ونقولوا له ديما صبوره كحلة، ما ريتش ما نعرفش ما شفتش ما قلتش الضو ليه، اما وعد ربي يا حوت على الزمان كي تعكس الورد يتقلع والبصل يتغرس. هيا كملنا يا جماعة، ربي يعطيكم القبول ومحبه الرسول، وان شاء الله ديما الزهر وبخته معاكم. Cap FM، الكلمة ليك.